السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي احوال طيبة يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم واحد الطريقة زوينة بزاف ورخيصه بزاف، ما كتكلفش بزاف ديال الفلوس باش كنجددوا واحد بيت النعاس مثلا اللي كيكون عندنا مشكل فيه ديال l'humidité. ما تيبقاش هذا المشكل هذا نهائيا، وحتى البيت كيتغير والشكل ديالو كيتغير. كيف ما كتشوفوا هنايا راه حتى السقف راه فيه هذاك الورق اللاصق، ها هو هنايا في الحيط مزوق بهاد الالوان هادو الهادئة. وبالنسبة للسقف ديالو راه درنا هذاك الابيض وتيبان بحال القبص. ها نتوما كتشوفوا. غادي نشاركوا معكم ان شاء الله الطريقة كيفاش كيتصيب، كيفاش تيلصق هذيك البودره اللي كتشوفوا راه مازال ما دار ليهاش الورق اللاصق. وخليكم مع la vidéo حتى النهاية، غادي يكون مفيد ان شاء الله ليكم وغادي تقدروا ديروه غير نتوما. هنايا بالنسبة la vidéo غادي تشوفوا راه غير خويا هو اللي غادي يلصق هاد الورق اللاصق هذا، ما غاديش نحتاجو يعني السباغ ولا معلم ولا حتى شي واحد، يعني غير نتوما تقدروا تصايبوه في داركم بوحدكم.